السلام عليكم، صباح الخير عليكم. مبروك علينا هاد الشتيوه هادي، نتمنى تجينا بالخير ويكفينا الله شرها باذن الله. معكم مجوهرات السكاك يونس، متواجدة برواق التونسي الرقم 29 مدينة الجديدة. جبت لكم واحد الطابلو خطير خطير ومطير وليس له نظير. غتلبسيه يا لاله يا مولاتي وغيبدا معاك الاحترام وضريب السلام ومسيح الجاج في الطريق. خواتم ملكية، كتعرفي داك اللي تيقولوا لي خاتم ملكي، وراه هو هذا. وخاتم مطروز حتى من الداخل، حتى ملي تحيديه من يدك، حتى ملي تحيديه من يدك وتحطيه في coiffeuse ديالك ولا تحطيه فوق la commode de maquillage ديالك، كيبان ايقونة، كيبان تحفة، كيبان بحال شي ديكور شاريه وحطاه قدامك. انا غنشرح لك دابا انا شنو كنقصد. بحال دابا مثلا هاد الخاتم هذا من برا كيبان رائع ومن الداخل مطروز بالشهده ديال النحل، اللي مستحيل ان هاد الطرزه هادي démodée. علاش؟ لان اي حاجة م inspirée من الطبيعة اللي خلقها الله ما عمرها ك démodée. ما عمرنا سمعنا شي واحد قال لك هاد المنظر ديال هاد الشهده ديال النحل اللي كاينه في هاد الشجرة طلعت ليا في راسي، كون غير كانت دائريه او كانت مربعه. ولكن الله ما كيخربقش، الله كيحط شي حاجة اللي الدماغ ما تيقولش ليها لا وما كطلع ليش في راسو. مثلا اللون الاخضر اللي اختار الله للطبيعة والعشب والاشجار، واللون الزرق اللي اختار الله للسماء والبحر، الوان كيقبلها الدماغ. ولهذا حتى الناس les grands designers ديال la bijouterie راهم ناس كيتخلصوا بالزبابل ديال الفلوس باش يحطوا هاد الموديلات. ناس ما كتنعش، ناس قارية علم النفس، ناس قارية ال marketing et neuromarketing، باش انتي سيدتي تحطي فلوسك وانتي مرتاحة وفرحانه وما عمرك غادي تندمي الا جيتي خديتي من عندنا la haute joaillerie. la haute joaillerie راه واحد الدرجة عالية في la finition وفي اختيار الطرزه والزواقه. شوفي تبارك الله هاد الخاتم هذا كيفاش كيجي، من طبيعة الحال في صبعك انتي غادي يجي خطير. غادي يكون فيه شي شوية ديال المانيكور، وغادي يكون فيه les soins، وغيكونوا فيه les crèmes ديالك، وغتكون فيه واحد الصباغه ف le rouge داك دم الغزالة. وتخيلي معايا هاد الخاتم هذا كيفاش غادي يجي في صبيعاتك، يا ليل يا عين. الاحترام وضريب السلام ومسيح الجاج، مظهرك يرفعك قبل جلوسك وعقلك يرفعك بعد جلوسك. انا عارفكم دابا مشوقين باش انكم تعرفوا الاثمنه، ندوزو للاثمنه مباشرة. هاد الاولاني هذا داير 11600. راه ملي كنقولوا 11600 راه تقريبا راه فايت الميزان ديال bracelet، راه ماشي الثمن من فراغ، وخاتم صحيح باش يدوم معاك. هذا اللي حداه 14400، وإلا جيتي وعمرتي معنا السوق ما نردوش يدك خاوية، ضروري نديرو معاك remise باش نخليوك على خاطرك ونولفو لك المحل. هذا 12600، هذا 13000، وهذا 14000. شوف الخاتم قداش تبارك الله، شوف الصبع ديالي انا راه كبير كراجل، وشوفوا قداش كيبان قدام الخاتم. هذا خاتم كبير، هذا 15700، وهذا 9250، وهذا 9950، وهذا 9800، وهذا 6800، اللي فوق منه 6450. نفس الشيء بالنسبة حتى لهذا، الفرق بيناتهم غير la taille، ولكن راه تقريبا نفس الميزان. هذا 9000. 9500، وهذا 8700، وهذا 9100 درهم، وهذا اللي فوق منه 8100 درهم. هذا ال croisé اللي لداخل ديالو كاينه الطرزه ديال الفيرزاتشي، هذا تا هو 12800 درهم. وشوف تبارك الله المنظر اللي غادي يعطيك. وهذا حداه 13500 درهم، وهذا 12400 درهم، وهذا 12500 درهم. واي حاجة خديتيها من هاد الطابلو ومن هاد العتبة راه كاينه la qualité وكاين المليح وكاين المعقول، والسمعة ديالنا راها سابقنا. حنا هنا ماشي جينا غير البارح وناويين نمشيو الغد ليه ولا بعد الغد ليه، ولكن حنا هنا ان شاء الله ناويين نطولوا والحرفه نورثوها لولادنا ان شاء الله. اذا حنا هنايا جايين بالمعقول، والناس اللي كتعرفنا راه كتعرف شكون هي مجوهرات السكاك يونس، المليح والامان والضمان و la qualité والذهب تبارك الله. شوف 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 شوف، شوف. الذهب والبياسات مخدومين ب les lingots ديال الذهب، الصابونيات ديال الذهب اللي ما عمرهم ما تستعملوا، ماشي بداك الذهب المهرس اللي كيمشي من عند الذهبية وكيدار له اعاده التدوير ويخدموا به. هذاك ما يشكرش يد المعلم، كيكونوا باقيين فيه شوية الشوائب. ولكن هذا تبارك الله الذهب باش مخدوم هذا الشيء يا ليل يا عين. وتخيل معايا ذهب يا ليل يا عين ويطيح في ناس معقولين، ناس كيخافوا الله، ناس باغيين غير ديالهم ما باغينش الحرام، وخدامين عندهم صنايعيتهم في المستوى. هو تخيل معايا دابا هاد الروسيطه كامل هاد التلاقه في بلاصة وحده اش تخرج لك؟ غتخرج لك غير شي حاجة واعرة بحال هادي. ايوا ما تعكزوش تجيو عند مجوهرات السكاك يونس، راه حنا كنتواجدوا في قصريه التونسي رقم 29 مدينة الجديده، وراه كنديروا التوصيل لجميع المدن. الرقم راه كيبان على الشاشه، اللي بغات شي حاجة screen دخل معايا الواتساب وان شاء الله نتفاهموا على طريقه التوصيل وما يكون غير خاطرك. مرحبا والف مرحبا.